نصور لكم ال femelle تهز، هاي راح تهز، حطيتها لها exprès لا تشوفها، هاي شافتها، هاي هزتها، درك تروح بها العش. شوفوا لازم راح ال mâle تاعها، هاي راح، شوف هاي دخلت. هاي تشوف فينا في العش هذا. نعطيلكم الأنثى تهز في الواحد تاع pissenlit باه تبني به، عاد تاتاكي، شوف كيما تاتاكي. نصورها لكم ترى العش، هاي دخلت. والله يا اخواني عندها قداش وهي تخدم في العش، ما فهمتش، على واحد 15 يوم. هاك تشوفوا فيها، هاي خرجت. هاي سمحيلنا dérangement بهذا تا pissenlit، ها هذا اللي من الفوق تبني به العش. السلام عليكم، نهار مليح، نهار مليح. اليوم عندنا 3 jours ما شفناش الحمامة. ها والله يبارك عادي بوجي طلع، شوف الله يبارك. الماكلة حطيت له بزاف حتى ما كنت غايب عليه 2 jours، يومين. الماء هاو مديت له اليوم. الحمام il se comporte ما شاء الله، كيما نقولوا راهو في تحسن. حاول ندير les gants ما نهزوش هكاك. ارواح ايه عادي، الله عادي عادي طير، ارواح. هاو في تحسن، ها ما شاء الله. voilà بالنيادة بالحس، ها حتى ان شاء الله يزيد يتحسن مليح ونطلقوه ان شاء الله. نهار خلاف مع الحمام، اليوم ننظفولو، اليوم ننظفلو. هاك تشوفوا الخماج هاشاكم، شوف كيما هو الف عليا، شوف كيما عاد. ها تعرفوا بلي ذكر يدير كيما تشوف. بون نطفولو، نعطيلكم بلي ناضلو الريش، راهو هزيل هزيل مسكين. ما شوف شوف هاو الريش هاو ناضلو، هام القصب هذا القصب تاع الريش دوشتو، هزيل بزاف الفرخ. شوف صدرو، شوف صدرو، صدرو لام لام العصفور كما يقولك، حتى قلت العصفور ولفنا تلمو بالعصافير. الحمامة راهي هزيل خلاه مسكين، عاد ما يخافش. شوف بعد ما نطوينا له اخواني البوراس الحمام، البوراس الحمام مليح، مليح كما يقول لك الاشجار ولا الخضر، واش هو فيه l'azote بزاف، قادر يحرق لك نقولوا la plante. سما هذه راني نخدم فيهم على هذه، عندي نظر عليهم. les crottes تاعهم ولا كما نقولوا البوراس تاع الحمام مليح، كما يقول لك باه يخصب الارض في 100، واش هو فيه l'azote بزاف، قادر يحرق لك des plantes ولا حاجة. هاك تشوفوا فيه ولا الله يبارك ولا beau gosse. واش بيك انت، واش بيك؟ وحطني ذكر يا خوك وذكر وسي. هيا voilà دركا راني قاعد نغسل فيه، غسلتو قاعد نغسل فيه. on sait jamais عنده ال vache. شوفوا بلي ماهوش في صحة جيدة. شوف لهنا هادي مش معمرة، راهو كيما نقولو هزيل خلاع. وهاي هادي ناضت له منا، هاك تشوفو معاه. هاو كيما نغسل فيه وندخل الداخل باش يدخل الماء ان شاء الله. voilà جا الوقت تاع الحمام باش نطرقوه. نطرقو بحدا الدار بحدا المنزل. هاو الحمام الله يبارك. ها شوف هاو عاد يعرفني. شوف شوف هيا عمي نطلقك تروح للعيلة تاعك. voilà ما شاء الله. هاو عاد ها ذكر ما شاء الله في صحة جيدة. البوراز تاعو هاك تشوفو ماهوش جاري، عنده بوراز الله يبارك. ارتاح هيا عمي دوك نطلقك، نطلقوه بحدا المنزل ان شاء الله. هيا نطلقوه اخواني. هاو الحمامة هاتان عندك انس عندك. هاي هالا هيا روح. هاي طلقتو بحدا البلاصة بعد اللي حكم اللي لقيناه فيها مبليسي. هاي ربي يسهل. هاي راح دوك يروح عند وليداتو. ها وي ناس ها هو. هيا هيا ناس هيا نروحو. هيا خليه يروح. ها هو الحمام الحمد لله راه ارتاح. هيا.